السلام عليكم ورحمه الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم لا فيديو ديالي في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله واحد لا فيديو جديده غادي ندير معكم مشتريات ديال الدار جديده. دونك داكشي اللي خديت للدار، وفي الاخر ديال الفيديو غنوريكم الكادو اللي شرات ليا ماما. هو صراحه ماما شرات ليا جوج ديال الكادويات. الاول غادي نوريه لكم في الاخر ديال الفيديو، والثاني حتى يكمل عاد باش ان شاء الله غنوريه لكم. هاد المشتريات كلها خديتها من بيم، دونك غنوريكم حتى الاثمنه ديالهم. كملوا معايا لا فيديو حتى الاخر. اول حاجه غنبدا معكم بها هي هاد مولينكس هادي. كيف كتشوفوا هادي دايره 199 يعني 200 درهم. غادي نفتحها معكم باش تشوفوها من الداخل كيفاش دايره. هي ديال الزاج. هادو هما اللي كانوا هاد الشهر، هادو هما اللي كانوا هاد السيمانه نهار 12. دونك هادو هما اللي كانوا، حيت كاين شي حوايج خديتهم شحال هادي غادي حتى هما نوريهم لكم. غنبدا معكم باللي خديت هاد السيمانه يعني نهار 12 هاد الجمعه اللي فاتت، عاد غنوريكم الاخرين اللي فايته خديتهم قبل. هانتوما هذا هو الكاس ديالها كبير وغزاله صراحه. فيها غليظ هاد الزاج ديالها غليظ. يعني عندنا عاطين لنا واحد هاد الدوبل ديال هادي وديال هادي ديال الكاس الصغير ديال العطريه. حتى هي الا خسرت هادي اولا كتبدلها، دونك هاد الجوج كيعطيوهم ليك معاها. كتجي على هاد الشكل هذا. هادي ب 4000 ريال 200 درهم. صراحه زوينه صراحه عجباتني انا. هانتوما البنات هذا هو الشكل ديالها. كيف كتشوفوا هنا راه فيها حتى الخمسه، فيها حتى الخمسه، وهذه خاصه بالثلج كيف كتشوفوا. دونك حتى الثلج راه كيتسطحن. باش زوينه هذه ديال الزاج حتى ملي كتكون شي حاجه سخونه يعني ما تسنيهاش حتى تبرد، دونك تقدري طحنيها فيها. وخديت هاد لاصاره هذه ديال الضوء ديال الليمون. ما كتضيعش صراحه، ما كتستهلكش الضوء. فيها 25 واط، دايره 90 درهم. اللي دايره غنوريها لكم. انا جبت هذا الشيء قبل باش ما نبقاش باش ما يجيش الفيديو طويل، دونك فتحتها باش نوريها لكم. كتجي على هذا الشكل هذا كيف كتشوفوا زويونه صراحه. عندها هذه هنايا الا بغيتو هكذا تصفيو اولا تحبسوه. شفتوا كيف كتشوفوا كتسد وكتفتح هكذا. خديت هذه حتى هي غزاله الصراحه، والثمن ديالها رخيص. انا عجبتني هذه بزاف مقارنه مع الثمن ديالها. هذه ب50 درهم. فيها 6 ديال الزليف هكذايا صغيورين زويونه. ديري فيها سلطه فخوي اولا سلطه. وهذه ديك الزليفه الكبيره كيف كتشوف كيجي الشكل ديالها غزال. هما كانوا مصورين الكحل، انا لقيت هذا اللون صراحه عجبني انا هذا على الكحل كيف كتشوفوا. وخديت حتى هذه صراحه كتسهل احسن من انك ديري المغرف. دونك هذه كتجي سهله تخوي بها بانكيك اولا الكاب كيك اولا البغاير. دونك كتسهل صراحه احسن من انك ديري المغرف. تباغاها من شحال هذه دائما كيجيبوها في بيم. هذه الثمن ديالها 35 درهم. دايره 35 درهم. دونك غير كتقيسيها من هنايا، كتخوي من هنا القياس اللي بغيتي وكتحبسي. زويونه صراحه عمليه. وخديت حتى هادو جابوا فيهم الكحل وهاد اللون، هاد الموف بارد زويون صراحه عجبني. انا خديت الموف. دونك فيها هذه ديال البيتزا، فيها الصفايه، فيها الحكاكه، وفيها هاد الباطور الصغير، وفي نفس الوقت خفيف صراحه. باش كيعجبني بيم يعني كيجيو بزاف الحويجات اللي كيكونوا زوينين وفي نفس الوقت كيكونوا خاص. هادو ديال 15 درهم من الوحده. فيهم حتى هذيك ديال الكيك، مي انا فضلت ديال الكيك نشريها وهي والموس ديالها احسن. وخديت هاد البلاطويات هادو كانوا شحال هادي انا لقيتهم خديتهم قبل من هاد المره. كيجيو زوينين الصراحه. شوفوا الشكل ديالهم. هما ثلاثه. هادو الثمن ديالهم كيبقى 160 درهم. دونك نفتحهم معكم. حمقوني صراحه غزالين. حتى اللوين زويون. كاين هاد القياس وهذا كيف كتشوفوا، وحتى هذا. دونك هذا راه كبير بزاف. خديت هاد الباني هادي. دونك نديرو فيها الحوايج اللي خصهم يتصبنوا. دونك غادي نصايبها معكم باش تشوفوا كيفاش كيجي الشكل ديالها. دونك هاد السليك هذا كيجي هذا كيدار لتحت
باش زوينه يعني كتجمعها، الا ما كنتيش محتاجها كتجمعها. هذه الثمن ديالها 120 درهم، حتى هي كانت عندهم. كنعاود نحط فوق منها هذه، وكندير فوق منها هاد الثوب هذا. دونك هذا كيجي معاها هادشي هكذايا صافي. هكذا كيجي الشكل ديالها كيف كتشوف. صافي كتحطي عليها هذه زوينه، عجباتني صراحه، عمليه. دونك الا كنتيش محتاجاها كتجمعيها، ما كتاخذش داك ليسباس، كتجي على هذا الشكل. هذه 120 درهم. ما عرفتش واش قلت لكم الثمن في الاول او لا. هذه 120 درهم. خديت هذه حتى هي ديال الطواليت اعزكم الله. دونك كتجي على هذا الشكل هذا كيف كتشوفوا. دونك كاينه في اللوان في الكحل وكاينه في البيض. انا خديتها في البيض، غنوريكم كيفاش كتجي. ما غاديش نمونطيها كامله، دونك غادي نحطها باش نوريكم كتجي هاد البلاكه هذه. هذه راها ثقيله بزاف، دونك يعني ملي غتحط ما غاديش تحرك، ثقيله. كتجي فوق منها هذه هكذايا، كتجي هاد الشيته، وكيجي هذا ديال هذا ديال بابي جينيك. دونك راه عندها واحد الفيسات كيلصقوا هكذايا. ماشي نطلع باش نوريكم. كتجي هكذايا. هذه راه بحال النحاسي، اللون ديالها زويون، ما عرفتش باين مع الاضاءه ولا لا. شفتوا كيجي الشكل ديالها هكذا مع بيضه، راه ما كتبانش مزيان. كتجي هكذايا. هذه البنات خديتها ب 150 درهم. خديت هذه حتى هي العلاقه 20 درهم. زويونه حتى هي، عمليه. دونك كتعلقيها هكذا في الباب، ما كتحتاجي لا التقبيله حتى شي حاجه. دونك كتعلقيها في الباب، الا ما كنتيش محتاجاها كي كتحيديها. زويونه الشكل ديالها كيجي زويون. 2 4 6 7، دونك فيها 7 فين تعلقي. راها كبيره. هذه خديتها ب20 درهم. وخديت هاد الطابي هذه ديال الطواليت. شوفوا الشكل ديالها زويونه، بحال اللون بحال المسكي. المهم عرفتي واحد اللمعه فيه، واحد البريه، ما عرفتش غيبان لكم ولا لا. هانتوما فيه 3 ديال البياسات، هذه وهذه. ومن هنا راه ما كيدخلوش الماء، دونك ما غاديش تفزق ليك من هنايا. هذه خديتها ب70 درهم. هادشي اللي كنوريكم كله 75 درهم. هذه 75 درهم. هادشي كله اللي كنوريكم راه من بيم. هادشي البنات اللي خديت دابا. خديت واحد الفران كانوا حطوه شحال هادي، واحد الفران ولاوت ولا بلاك ديال الزاج. دونك كانوا دايرهم دابا وقيلا شي شهرين اولا كثر. دونك حتى هو خديته. المهم ما نقدرش نحلو دابا حيت خاص حتى نديه للدار. بغيت باش حيت الا حليتو يعني فيه بزاف ديال التخربيق والبياس، خصو ليتو للدار ليا ان شاء الله. حتى نصوروا لكم ملي ناخذ الثلاجه ونصوروا لكم حتى هو باش تشوفوه. خديته ب 40 الف ريال. زوين صراحه. علاش قلت لكم بيم الصراحه كنجرب هادشي ديالهم. خفيته واخده من عندهم تلفازه، خفيته واخده من عندهم لاسبيراتور، بزاف ديال الحويجات اللي الكترونيك وكيخدموا لينا مزيان. الفران حتى هو خداتو اختي، خدات من عندهم الفران ولا بلاك ولا اوت شحال هادي. ماشي زاج، كانوا ديك الساعات جابوهم ديال اينوكس. وفايته واخده من عندهم حتى لافيسيل. دابا نخلي لكم لا فيديو ديالها باش تشوفوها. فاش كنت في الدار الاخرى اللي فات حتى هي صدقت زوينه. داكشي علاش كناخذ من عندهم وانا مطمئنه صراحه. دونك داكشي اللي كناخذو من عندهم كيصدق ليا زوين. دابا البنات غادي نجيكم غادي نوريكم الكادو اللي شرات ليا ماما. انتما البنات دونك ماما خدات ليا الطقم. هو نورمالمون كتاخدي غير الحبه اللي بغيتي في بيم. مي ماما خدات ليا كلشي، خدات ليا كل حاجه منها. دونك هذه خدات ليا وحده من هذه غنوريها لكم. هذه دايره 149 150 درهم. غادي نوري لكم. عرفتي غوزه على صلادي كتجي على هذا الشكل هذا، كبيره وثقيله. عرفتي فعلا راها ثقيله بزاف. شوفوا الشكل ديالها شحال زويون. فيها هاد الدوغي هنايا وغزاله، كيجي معاها هاد العود هذا. دونك هذه اول حاجه. ثاني حاجه هي هاد الفاقه هذه، فيها جوج ديال البياسات. عاد فيها هذه اللي باش كتسيباريها زويونه حتى هي نفس الشكل ديال هذه. نوريكم هاد الفراقه كيفاش كيجي الشكل ديالها. كيجي على هاد الشكل غزاله البنات صراحه كيف كتشوف. دونك حتى هي راها كتهز يعني. هانتوما هذا هو الصغير ديالها تبارك الله، راه كيهز عاد هاد الكبيره. تقدروا ديروا فيها المملحات اولا ديروا فيها الحلوى العاديه. دونك الحلو اولا المالح كلشي ديروه فيها.
وخدات ليا حتى هذه. دونك تقدري ديري فيها السلطه، تقدري ديري فيها حساء، تقدري فيها دونك اي حاجه تقدري ديريها فيها. كتجي غزاله الصراحه، حمقاتني هذه. الثمن ديالها 150 درهم، 160 درهم هذه، لا 160 درهم الثمن ديالها. نوريكم كيفاش كيجي الشكل ديالها، كتجي رائعه الصراحه وكتجي راقيه في المنظر. هانتوما كيف كتشوفوا هذه زاج، وكيجي معاها هذا الحامل، كيجي على هذا الشكل هذا. دونك تقدري مثلا بغيتيها باش تبقى سخونه اولا شي ماكله، دونك تقدري ديري هنا شميعات، مي ما غاديش يسخنوا بزاف، غير المنظر وصافي، اولا غادي غير يدفي تبقى دافيه وصافي. دونك الشكل ديالها حتى هي كتجي بحال الخواين كيف كتشوفوا، الشكل ديالها زويون. قولوا لي كي جاكم الكادو ديال ماما. دونك خدات لي هذه حتى هي. وهذا الطبسيل هذا دونك هذا كبير شويه، هذا 45 درهم، وهذا الشكل ديالو هذا كبير شويه كيف كتشوفوا، كيجي غزال حتى هويا من النظر. تقدري ديريه طبسيل، تقدري ديريه حتى بلاطو مثلا تحطي فيه فطور، اولا تقدري تحطي فيه كاس ديالك، تحطي فيه بتي بان اولا شي حاجه. يعني الا كان تحطي لشخص واحد تقدري ديري ليه كلشي هنايا، كيف ما تقدري تحطي فيه مع الضياف، يعني ديري فيه الكيك اولا الحلوى اولا البغايا. دونك الشكل ديالو زويون. كاين هذا الشكل هذا حتى هو غزال صراحه، هذا 35 درهم. دونك غادي نوريه لكم. هذا البنات حتى هو تقدري ديري فيه بزاف ديال الحوايج. شوفوا الشكل ديالو كيفاش كيجي راقي، والمنظر ديالو صراحه زوين. شفتوا الشكل ديالو، تقدري حتى هو تقدمي فيه فطور كيف قلت لكم، تقدري ديري فيه مثلا قطبان، يعني شي غدا هكذا كل واحد تبغي تحطي ليه بوحدو اولا. دونك حتى هو تقدري تحطي فيه بزاف ديال الحوايج. دونك نتوما بدعوا، وانا ان شاء الله غادي ندير لكم فيديوهات غادي ان شاء الله الجديد غادي يكون غير حتى نتحول ان شاء الله الدار. سمحوا لي كنتعطل عليكم بزاف، يعني كنحط مره في السيمانه غير لضيق الوقت وصافي. دونك دابا كنصور حتى الليل، دابا راه 12 وربع. عاد كنصور معكم حيت بالنهار ما كيكونش عندي الوقت صراحه. ان شاء الله غادي تقاد الامور، غادي نبقى نحط لكم لي فيديو بزاف ان شاء الله. هذا ما عرفتش قلت لكم الثمن ولا لا، هذا 35 درهم. وكاين هذا الشكل هذا حتى هو على شكل مستطيل، حتى هو 35 درهم. كيجي الشكل ديالو حتى هو زويون، هانتوما كيف كتشوفوا وغزال الشكل ديالو. هذا 35 درهم. وكاينين هادو حتى هما، هادو صغار، هادو 20 درهم. دونك البنات هادشي هو اللي خدات ليا ماما. انا ان شاء الله غادي نزيد من هاد الصغار، غادي نزيد واحد 6 اولا 7، حيت هادو هما اللي غتحتاجهم كثار، وغنقدر نزيد من هذا واحد 2. نوريكم الشكل ديالو. دونك هذا حيت من الاحسن انه يكون عندك بالزيت باش تفاقيه، يعني مثلا حطيتي شي حاجه، يعني هادو خصهم يكونوا دايرين في الطبله باش تفاقي فيهم. دونك واضح لكم هكذا الشكل ديالو زويون راقي. دونك هادو راهم تقريبا بحال في المنظر، كلهم يعني نفس الطيم. البنات وصلنا لنهايه الفيديو، كنتمنى انه يكون نال الاعجاب ديالكم، وانكم تكونوا خديتوا افكار بالنسبه للاثمنه اولا حتى اشنو كاين يعني في بيم. كنتمنى ان هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش ديروا لي لايك، بارطاجيو لا فيديو باش تعم فائده، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.